السلام عليكم. اليوم غنديرو ايفالياسيون فان موديول ديال لوجيك سيكونسيال اللي تيكون عند الاوزا وعند تيمي وعند الاي اي. بيان سور كاين واحد لابارتي اللي مكيناش عند كاين عند سولمون عند الاوزا. اكزرسيس الاولاني لي كرونوغرام ديال لي باسكول. اكزرسيس الثاني فيه لي كونتور انتيغري 74 93. L'exercice 3 un compteur synchrone, la méthode inverse, يعني يكون عندك الشيما وتلقى منها لا سيكونس ولا الدياغرام ديتا. و troisième exercice كاين عند الاوزا بوحدهم اللي هما لا تراديكسيون من الجرافسات يحولوها لشيما دي باسكول افيك 7 رو 7. وكاين عند الاوزا سولمون تيسميوها سيكونسور. Alors, on va la correction, la première exercice. Donc, première chose, c'est un rappel à la table de vérité des bascules, D, ou des portes logiques ou exclusives. Donc, بالنسبة ل D, لا تعطي 0 تيخرج لك 0 ولا تعطي 1 تيخرج لك 1. Bien sûr, avec un frein d'horloge, اللي هو le frein montant في هذه الحالة هذه. Même chose بالنسبة البورت او اكسكلوزيف تا هو خصنا نكونو عارفين لا طابل فريتي ديالو. دونك عنده دو زونطخي ا بي ولا سورتي اس. دونك الا كانت عندنا ا و بي عندهم 0 0 تيكون عندي لا سورتي اس تساوي 0. ولا كان عندي 0 1 تعطيني 1. ولا كانت 1 0 تعطيني 1. ولا كانت 1 1 تعطيني 0. دونك هادو شفتهم ديجا في لابارتي كومبيناتوار. والباسكول دي شوف لا بارتي سيكونسيال في البداية ديال لو موديل. Alors d'abord dresser tableau avec les sorties Q0, Q1, Q2 pour les 10 premières périodes d'horloge. Alors Q0, Q1 ou Q2. ونكتبوا les équations ديال les bascules D. Donc D2 ولا D0 تتساوي و D1 و D2. Alors D0 دونك هي جايه لا سورتي ديال اكسكلوزيف اللي هي فيها كي واحد اكسكلوزيف كي جوج. دي واحد هي كي زيرو و دي جوج هي كي واحد. الوغ نبداو بليطا انيسيال اللي عطاونا في ليكزارسيس. دونك عطاونا غيبداو بليطا 1 1 0. دونك نكتبو ديك ليطا. دونك 1 1 1 0 1 ونبداو نعوضو الباسكول دي اش غيكون فيه. الوغ دي زيرو تساوي كي واحد اكسكلوزيف كي جوج. راهو نشوف ليطا ديال كي واحد و كي جوج. دونك كي واحد فيها 0 و كي جوج فيها 1. الوغ واحد 0 اكسكلوزيف 1 تعطيني 1. بالنسبة لدي واحد هي ليطا ديال كي 0 اللي هي 1. بالنسبة لدي جوج هي ليطا ديال كي واحد اللي هي 0. الوغ ابخي يجي ان فرون دورلوج. توت لي باسكول دي عندهم 1 تيخرج 1 واللي عنده 0 تيخرج 0. الوغ غتخرج ليا 1 1 0 اللي هي ليطا اللي كتبنا الفوق. من بعد نعوض عاوتاني لو باسكول دي 0 تتساوي كي 1 اكسكلوزيف كي 2 يعني 1 اكسكلوزيف 0 تيعطيني عاوتاني 1. دي واحد هي كي 0 كي 0 عندها 1 دونك ثاني 1. و دي جوج تتساوي كي 1 اللي هي 1 تعطيني 1. الوغ غيجي الفرون دورلوج نفس ليطا ديال دي غتكتب في لا سورتي 1 1 1. ميم شوز عاوتاني دي 0 تتساوي هي كي 1 اكسكلوزيف كي جوج. دونك 1 اكسكلوزيف 1 تعطيني 0. دي واحد هي كي 0 دونك ليطا كي 0 هي 1. و دي جوج هي ليطا ديال كي 1 اللي هي حتى هي 1. دونك غيجي الفرون دورلوج غيعطيني 0 1 1. نكملو عاوتاني دي 0 هي كي 1 اكسكلوزيف كي جوج يعني 1 اكسكلوزيف 1 تعطيني 0. ليطا ديال دي واحد هي ليطا ديال كي 0 كي 0 فيها 0 دونك ثاني 0. وليطا ديال دي جوج هي ليطا ديال كي 1 اللي هي 1.
دونك ابخي ان فرون دورلوج تعطيني الريزولتا 001. دونك ميم شوز نكملو. دونك دابا ولات عندي 0 1 كي 1 هي 0 كي 2 هي 1. دونك 1 اكسكلوزيف 1 0 مع 1 تعطيني 1 كي 0 هي 0 وكي 1 هي 0. دونك ابخي لوغلوج غتجيني هي 1 0 0. الوغ دابا كي 1 0 وكي 2 0. دونك 0 اكسكلوزيف 0 تعطيني هي 0. دونك 0 مع 0 تعطيني 0. دي 1 هي كي 0 اللي هي 1 ودي 2 اللي هي كي 1 اللي هي 0. دونك 0 1 0. دونك ابخي غيجي ان فرون دورلوج غتخرج لي الريزولتا 0 1 0. نكملو عاوتاني كي 1 اكسكلوزيف كي 2 يعني 1 اكسكلوزيف 0 هي 1 كي 0 هي 0 وكي 1 هي 1. غتعطيني 101 اللي ديجا هي اللي بديت بها في ليطا الاولى. دونك يبقاو يتعاودوا الارقام اللي لقيت دابا هما نفسهم. دونك غنحسب 10 لي زامبولسيون ونشوف الارقام شحال من رقم غيكون عندي. الوغ اون بتيت رومارك بالنسبه حرت لي صورتي خديتهم انا كي 0 كي 1 كي 2. دونك نورمالمون ناخذهم بالعكس باش نشوفوا ليطا ديالهم اون ديسيمال كي 2 كي 1 كي 0. الوغ لو ريزولتا هي 101. ابخي من وراها 0 11. ابخي كاينه 111. ابخي كاينه 110. ابخي كاينه 100. ابخي كاين 0 0 1. ابخي كاين 0 10. عاد ترجعوا لليطا ديال 101 عاوتاني. الوغ هاد لي ريزولتا دونك هي 5 3 7 6 4 1 2 و5 عاوتاني. دونك حسبنا 10 لي زامبيسيون غنلقاو الارقام تاني متابعين. دوزيام اكزرسيس ان كونتور اسynchron modulo 9 avec un circuit intégré 74 93. دونك il est très simple. دونك غير اغلبيه تيبان لي سيركوي انتيغري تيقول راه سي ديفيسيل مي نخدمو غير في البروشاج انترن. دونك بروشاج انترن نصايبو ان كونتور اسينكرون موديلو 9 في البروشاج وعاد نحولوه لو سيركوي انتيغري. دونك في البروشاج عندي ان كونتور موديلو 9 يعني 9 اللي هي اون بينير هي 1001 اون بينير. الوغ غناخد لي سورتي الاول والاخراني ونديهم البورت ناند الكلير. الوغ بعدا انشانتي كي 1 مع بي باش نكمل لو سيكل وناخد لي دو سورتي الاول والاخر ونبرونشيهم في لو بورت ناند. الوغ هادشي نديروه في سيركوي انتيغري. دونك سيركوي انتيغري عنده الفي سي سي ولا ماس 5 فولت ولا ماس. ابخي غنشانتي كي ا مع بي. دونك تنشد كي ا غنشانتيها مع الان بي باش نكمل لو سيكل ديال 4 باسكول. ابخي غنشانتي كي ا مع لونطري ار 0. دونك كي ا دونك انا نسيت دخلتها في هذا. دونك هاد الاول غندخل ليه لوغلوج اش هو اللي غندخل ليه لوغلوج ديال لونطري ا. ابخي كي ا غتمشي لونطري ار 0. دونك عندنا راه حداه ار 0 هي لونطري كي ا اللي ديجا دورناها لونطري بي و لونطري كي دي غيتبرونشا مع ار 1. دونك غناخد لونطري كي دي وغنبرونشيه مع لونطري ار 1. بيان سور عندي واحد 3 بور نو كونيكتي يعني نو اوتيليزي و لي سورتي ديالي راه هما كي ا كي بي كي سي كي دي. هما لي سورتي اللي غنديهم انا للديكودور ولا فيشور. دونك 4 بورن ديكودور و افيشور وغي افيشي ليا لي ريزولتا اللي هي دياغرام ديتا اللي باغيين هما. دونك 0 1 2 3 4 5 6 7 8 وغيرجع الليطا 0
اما نكتب حداه زيرو اما تندير داك لو فلاش باش نرجع ليطا زيرو. Troisième exercice, un compteur synchrone. Bien sûr, ce compteur est-il de type synchrone ou asynchrone? Justifié. Donc أول حاجة نشوف l'horloge اللي داخل الباسكول الأول هو نفسه l'horloge اللي داخل الباسكول الثاني، هو نفسه l'horloge اللي داخل troisième bascule. Alors le compteur de type synchrone علاش؟ لأن tous les bascules sont synchronisés par le même signal d'horloge. Alors le type il est synchrone. Donc هذه la justification ديال la première question, c'est-à-dire que le compteur c'est de type synchrone. Deuxième question, c'est déterminer les équations des entrées des bascules en fonction des sorties. Alors نكتبو les entrées de bascule نسميوهم بعدا G0 K0 G1 K1 و G2 K2. Alors G0 il est connecté avec l'entrée VCC. Donc هي l'état واحد. Bien sûr ils sont connectés les VCC ou les clear كلهم مع VCC يعني كلهم عندهم واحد. L'entrée K0 elle est connectée avec l'entrée Q2 bar. Donc إلا مشينا نلقاو هي Q2 bar. L'entrée G1 donc tu es connecté avec l'entrée Q2 bar. L'entrée K1 elle est connectée avec l'entrée connectée à Q0. L'entrée K2 بدا تا هو l'entrée connectée à Q0. و l'entrée G2 كاينه لا فونكسيون A اللي مكونيكتيه مع Q0 fois l'entrée Q1. Donc هادو هما لا كيسيون الثانية، تلقى les entrées en fonction ديال les sorties. Et après تلقى la séquence de comptage. Donc باش تلقى séquence de comptage دير un petit tableau dans lequel غتكتب l'état ديال les sorties و l'état ديال les entrées وتعوض chaque fois l'entrée بليطا ديال السورتي اللي لقيتي اخر وحده وتتخرج ريزولطا جديده. Alors les sorties Q2 Q1 و Q0 و les entrées عندك G0 و K0 ولا G2 K2 و G1 K1 و G0 K0. La première étape اللي هي l'état اللي عاطين هما comme état initial. Mais premièrement un petit rappel le bascule GK. Bien sûr هي l'étape le plus importante chez la partie bascule. Donc في l'état 00 غيعطيني نفس l'état اللي كانت précédente. في 01 غيعطيني 0 في 10 غيعطيني 1 وفي l'état 11 غيعطيني l'étape précédente بار العكس ديالها. Alors l'état précédent ou l'état initial il y a 001. Donc غنبدا نعوض في l'équation ديال G و K G2 و K2 G1 K1 G0 K0. Alors G2 تتساوي هي Q1 Q0 في Q1 يعني 0 في 1 تعطيك 0 و K2 هي ليطا ديال Q0 Q0 هي 1. بالنسبة للباسكول الثاني G1 دونك هنا بيان سور نقدرو نكتبو لي زيكواسيون هنايا باش نبقاو عاقلين عليهم. الوغ نعاودو عاوتاني G1 هي كي جوج بار كي جوج عندنا هي 0 دونك البار ديالو هي 1.
و ك واحد هي كي زيرو، كي زيرو تا هي واحد. جي زيرو دونك هاديك ديما واحد، و ك زيرو هي كي دو بار، دونك كي دو عندنا زيرو يعني البار ديالها هي واحد. الوغ دابا لقينا ليطا ديال جي و ك، دونك غيعطيني جي زيرو و ك واحد غيعطيني اوتوماتيكمون كي دو تساوي زيرو. جي واحد جي ان واحد و ك ان واحد يعني غيعطيني ليطا باسكولمون، يعني من زيرو غتولي واحد. جي زيرو واحد و ك زيرو واحد تا هي غاليطا باسكولمون، من واحد غتعطيني زيرو، يعني غتعطيني العكس ديال ليطا بريسيدونت اللي هي الفوقانية. دونك دابا خرج لنا واحد ليطا واحدة أخرى هي زيرو واحد زيرو، نعوض عاوتاني في ريزولتا عاوتاني. الوغ نكتبو عاوتاني ريزولتا جديدة. جي جوج هي كي زيرو في ك واحد اللي هي واحد في زيرو، دونك يعطيني زيرو. ك جوج هي كي زيرو اللي هي زيرو. جي واحد اللي هي كي جوج بار، دونك كي جوج فيها زيرو، دونك البار ديالها هي واحد. و ك واحد هي كي زيرو، دونك زيرو هي زيرو. جي زيرو ديما هاديك عندها واحد، و ك زيرو هي كي جوج بار اللي هي زيرو بار تعطيني هي واحد. الوغ لو باسكول ولا لا سورتي كي دو زيرو زيرو تعطيني ليطاب بريسيدونت. جي واحد و ك واحد، دونك واحد زيرو عطيني هي واحد، و جي زيرو ك زيرو واحد واحد عطيني العكس ديال ليطاب بريسيدونت اللي هي واحد، يعني كانت عندي زيرو ولات عندي واحد. دونك خرجت لي ريزولتا جديدة زيرو واحد واحد. تاني غنعوض ميم ميثود، نبقى غادي تلقى نفس الريزولتا اللي بديت بها الاولى اللي هي زيرو زيرو واحد، وهداك راه هو لا سيكونس اللي باغيين حنايا. دونك جي جوج واحد في واحد تعطيني واحد. ك جوج هي كي زيرو اللي هي واحد. جي واحد هي كي جوج بار اللي هي واحد. و ك واحد هي كي زيرو اللي هي واحد. جي زيرو ديجا تساوي واحد، و ك زيرو هي كي جوج بار اللي هي زيرو بار تعطيني واحد. الوغ كلهم عندهم واحد، يعني كلهم غيباسكوليو ليطا من زيرو غتولي واحد، واحد غتولي زيرو، و واحد غتولي زيرو، يعني تعطيني العكس ديال ليطا بريسيدونت. الوغ سي ميم شوز، نكملو تلقاو لي ميم ريزولتا اللي هي زيرو زيرو واحد ليطا انيسيال. وهداك هو لا سيكونس. قد نحولو اون ديسيمال ونكتبو سو فورم دي دياغرام ديتا، يعني ندير دواره ونكتب فيها الرقم فلاش، الرقم اللي من وراه الرقم اللي من وراه ترجع لليطا انيسيال، كيتسمى دياغرام ديتا. نشوفو لا ديرنيير اكزرسيس. دونك هذا سولمون الناس ديال الاوزا هو اللي تيكون عندهم هاد لابارتي ديال تراديكسيون من الجرافسات لي باسكول. دونك ان بتي رابيل على ليكواسيون ديال لاكتيفاسيون ديزاكتيفاسيون. دونك ليكواسيون داكتيفاسيون هي تشوف ليطاب بريسيدونت، يعني ليطاب اكس ان موان 1 وتضربها في الترانزيسيون اللي قبل منها. دونك هذه هي ليكواسيون ديال سيت، و ليكواسيون ديال رو سيت هي ليطاب اللي من وراها اكس ان بلس 1 اللي من ورا ليطاب اللي خدام بها. الوغ شاك ايطاب ايكيفالون باسكول، يعني عندي هنا 7 لي زيتاب، يعني خصني 7 ديال لي باسكول جيكا. شاك ايطاب عندها ايكواسيون داكتيفاسيون و ليكواسيون ديزاكتيفاسيون، يعني ديما من قبل منها ايطاب ومن وراها ايطاب. اللي قبل منها مع الترانزيسيون تعطيني ليكواسيون داكتيفاسيون، واللي من وراها هي ليكواسيون ديال ديزاكتيفاسيون. الوغ ناخدو ان بتي طابلو اللي فيه لو نومبر ديال لي زيتاب اللي كاينين في الجراف سيت، كيلكو سوا لا فونكسيون اي ولا لا فونكسيون او ولا جراف سيت لينيير، تيبقى لا ميم ريغل اللي هو توجور ليطاب بريسيدونت مع الترانزيسيون و ليطاب سويفونت ديما تحتفظ عليهم واخا تكون اي واخا تكون او. دونك لي زيتاب اللي عندنا دونك واحد جوج تلاتة ربعة خمسة ستة سبعة. لا بروميير ايكواسيون ولا لا بروميير ايتاب شكون اللي قبل منها؟ دونك قبل منها هي ليطاب 4 و ليطاب 7 و الترانزيسيون تيغال واحد،
دونك في لوجيك كومبيناتوار ولا سيكونسيال اي حاجه مضروبه في واحد تتبقى هي نفسها، غتبقى هي اكس 4 فوا اكس 7. اللي من ورا الواحد شكون هما جوج والخمسة. دونك اما غدير جوج او الخمسة او هي بلس لا فونكسيون او. ليطاب جوج شكون اللي قبل منها؟ دونك قبل منها ليطاب واحد والترانزيسيون يعني اكس واحد فوا دي سي ايكغيك جي ان في جي دو، دونك هما اللي قبل منها. اللي من ورا ليطاب جوج هو ليطاب تلاتة اكس تلاتة في ديزاكتيفاسيون. ليطاب تلاتة تا هي قبل منها ليطاب جوج فوا دي دو، واللي من وراها هي ليطاب ربعة. ليطاب ربعة قبل منها ليطاب تخوا فوا جي دو، واللي من ورا الربعة هي ليطاب واحد. ليطاب خمسة قبل منها عاوتاني هي ليطاب واحد مع دي سي ايكغيك مع جي ان مع جي دو، واللي من وراها هي ليطاب ستة. ليطاب ستة قبل منها ليطاب خمسة فوا دي ان، ومن وراها ليطاب سبعة. وليطاب سبعة قبل منها ليطاب ستة فوا جي ان، ومن وراها ليطاب واحد عاوتاني. دونك هادو هما لي زيكواسيون ديال لاكتيفاسيون ديزاكتيفاسيون ديال شاك ايتاب. غنحولهم سو فورم دي باسكول. الوغ شاك ايتاب الي ايكيفالون ديال الباسكول جي كا. دونك مغنرسموش كلشي، غنرسمو كيلكو باسكول، و بيان سور غتكملو على نفس البرانسيب. دونك ليطاب واحد، ليطاب جوج، ليطاب تلاتة، يعني ندير مثلا 3 باسكول، ومن بعد تتكمل تيبقاو لي باسكول اون كاسكاد بيناتهم. دونك كلهم فيهم جي و كا و لا سورتي كي ديالهم. لو بلوز امبورطون هي جي هو 7 و كا هي الرو 7. و حاجه اخرى هي اكس. دونك بعدا يكون عندهم ميم اورلوج بحال السينكرون، بحال تسانكرونيزي كاملين. وعندك واحد الحاجه اخرى اللي هي لا سورتي اكس راه هي كي، يعني لا سورتي ديال الباسكول حنا سميناها اكس في الطابلو، تقد تسمى حتى كي في الطابلو بحال بحال. الوغ لي باسكول عندي 7، نكتب الارقام ديالهم. ونبدا بلا بروميير ايكواسيون اللي هي ليطاب واحد، وكنسميها واحد بعدا، دونك انا سميتها زيرو. دونك واحد. ليطاب جوج هما جوج كي جي جوج كا جوج و كي جوج. ليطاب تلاتة هي كي تلاتة في كا تلاتة في كي تلاتة. الوغ ليطاب الاولى هي اكس 4 فوا اكس 7، يعني فونكسيون اي. ونبدلو هاد لا كولور. لا فونكسيون اي فيها 2 زيتاب، كي 4 و كي 7. و ديزاكتيفاسيون ديالهم اكس جوج بلس اكس 5. دونك لا نورمالمون ليطاب جوج و خمسة راه تيخدمو او ميم طون، تقد دير حتى لا فونكسيون اي في بلاصة الاي، مي وحدة فيهم راه تخدم، يعني تخدم شي وحدة قبل وحدة ديزاكتيفي. دونك كي 2 فوا كي 5. ليطاب جوج تتاكتيفا، يعني الساد ديالها افيك ليطاب اكس 1 في تي سي ايكغيك في جي 1 في جي 2. دونك لا فونكسيون اي اللي فات الاربعه ديال لي زونطري كي واحد اللي هي ديجا اما تكتبها بحال هكا باش تنقص من هذا، اما تبرونشيها مع كي واحد ديريكتومون. لي زونطري الاخرين اونطري ديال تي سي ايكغيك، لونطري ديال جي 1 و لونطري ديال جي 2. و ديزاكتيفاسيون ديال ليطاب كا 2 هي ليطاب اكس 3 ولا كي 3.
بقات ليا ليطاب الاخرى. دونك لا فونكسيون كي 3 ولا جي 3 تتساوي هي x2 في d2. x2 مبرونشيها ديريكتومون و d2 غنزيدها حيت كوم اونطري. و لا سورتي ولا ديزاكتيفاسيون افيك ليطاب q4.